من أسبوعين بدأنا نغطي البيت بالأسقف المعدنية، وهي أكتر مهمة حساسة في البناء لأنه السقف هو خط الدفاع الأول من العوامل الجوية. واشتغلنا بأجواء شبه استوائية بين مطر وشمس لقدرنا بالنهاية نغطي أول سقف من البيت. واستخدمنا الطريقة اليابانية القديمة في حفظ الخشب كتجربة على المقعد الخارجي اللي نفذناه لنستخدمه في الحديقة. وللأسف أول محاولة لتفريخ الدجاج ما كانت ناجحة، بس قررنا نجرب كمان مرة واستخدمنا بيض من إنتاجنا. وهالأسبوع خطتنا ننهي الجزء الأمامي من الروف ونبدأ ببناء شبكة الأساس للسقف الأعلى. Pull it like this. امسحها، بتقدر تاكلها عطول. امسح. نظيفة. يلا هات. فكرها زي الكرز الأخضر. ما يكونش عليها تراب أو شيء. Good. يلا خبرنا كيف بس. Good. حلوة. سويت. بس هاي كتير علي بابا. لا too much. Too much. See if you want. Okay, it just wants to run. Running on the logs. They're very fast on logs. Ringneck snake goes inside under the log, you could say. That's perfect, a little cave. There's a snake called ringneck snake, and this is it. Ringneck snake. The ringneck snake is venomous. Best other snakes, they are venomous. If you don't know what kind it is, don't touch it. If you haven't, I'll not do it. I know what this is. I've caught one before, so I can hold it.
كنت بدي أبلش اليوم بالفيشيا اللي بتركب على داير السقف، وإشي بسموه ريك ترم، بيركب بسكر المنطقة الأمامية. بس طلع لازم أركب أول إشي اسمه سوفتس. السوفتس بيركبوا من تحت على المنطقة البارزة، مناطق الأوفر هانج بيركب عليها سوفتس عشان تسكرها، وبعدين الترم بيركب والفيشيا. فلازم أشوف شو أنواع السوفتس الموجودة عشان نركبها، بعدين نركب فيشيا والترم، نخلص الترم. والرج بيم طلع آخر إشي، أو الرج كاب اللي بيركب فوق على السقف بالنص، طلع آخر إشي بيركب بالسقف. يلا بابا. Well, what I'm saying is you can get it just like that, or you can get all three of them in it. They just do that for example. Brilliant white. Brilliant white. I need to take, do you have samples I want to compare to the windows? 16 inches. 16. So you just tell me how many you need of that light. Just a couple pieces of the siding, enough to get our piece of sidewalk latching up under it. So you take the هاي القطعة بدها تيجي على الحيط تبع الواجهة العالية. فكرة انه بدهم يلتقوا تنتين هيك، ففي لها طريقة بالقصة. الحديد لازم يفوت ببعضه ويطبق عشان ما يصير في تسريب مي وراه. سوفتس شفنا الانواع، بس هلا بدنا نمشي مع الابيض على الاغلب، اللي هو يكون لونه مع لون الشبابيك. وظهري صار له يومين ضارب علي من النص، ممكن من الشغل بالمطر الاسبوع الماضي عشان بلينا واشتغلنا وكذا. صارت معي السنة الماضية، بس السنة الماضية كانت كتير جامدة. فما فيش عندي
الطاقة اللي أشتغل بأشياء هارد كور أو أشياء ثقيلة وهيك. فما بديش أضغط على حالي، إن شاء الله بكرة الصبح بصبح أحسن. Summer. Getting hot. My boss man says to give you that he needs a check for that amount. If you want to give any more, that's okay. $12,000. Can you get out? What's Can it you get out on me, your phone? What is it? Can you get out for any signal on your phone? Yeah, of course. I can't get anything on mine. Go ahead. سخن. I thought you were selling me an excavator or something. Okay, so here we go. This بلاش تتعرق هيك. okay. This is right here. بدناش الا نحطها ونشوف كيف رح يتعاملوا معاها، هل رح يعرفوا يدخلوا راسهم ياكلوا ولا لا. طب احنا ليش عملنا فيدر؟ ليش عملناها؟ عشان نحل مشكلة المايتس، لأنه صارت متكررة 3 4 5 مرات وعم بردوا برجعوا، والمعلومات على الانترنت بتحكي انه هدول بيجوا من العصافير، بينتقلوا من خلال العصافير. واحنا شو المشكلة اللي عم بتصير عندنا؟ الدجاج لما يكون الاكل قدامه بصير ينفل فيه يمين وشمال، فكله بيطلع من الفيدر اللي حاطين له اياها،
تحت الارض تبعت بيت الدجاج معبى الاكل. فشو بضل عليها؟ في العصافير، هذا اللي طلع لنا الباسم هذيك اليوم بالليل بضوي الضوء كنت طالع اجيب شغله من برا، ولا هو في عيون بتلمع تحت بيت الدجاج، ولو اشي هيك غريب بيتحرك وبطيئه مشيته. ثاني يوم الصبح صبح لقيته بكزدر حوالينا. Take a quick. Did you? بلشوا يجيبوا شغلات الاكل الزياده تبعهم حوالين الكوب، عم بيجيب لنا اشياء ما بدناش اياها. هاي المفروض يدخل راس الدجاجه، قد ما نفلت جوا ما راح يطلع لبرا، بضل كلياته موجود جوا البوكس. ظهري بعده بوجعني. بعتت لشاب متكتك بعمان، رحت عملت عنده أكثر من مرة علاج طبيعي. بدي أشوف شو التمارين اللي بعت لي إياهم، إن شاء الله يفيدوني. هذا الوجع صار مع تركيب السقف، ترى أنا قلت الله يكون معك يا فادي، لو بقدر أجي أساعدك. يعطيك العافية حبيبي. إن شاء الله أتحسن، بكرة أصحى منيح. خلينا نبلش بالسقف الثاني، بدي أبلش أبني الشبكة الحديد الخشب تبعته. عشان هيك هاربة بدهاش تقعد عليه. بدهاش تقعد عليه. تعال شوفي هون، شوف قديش في مايتس على البيض، والبرودي هن بدهاش تقعد عليهم. كيف اجى من يوم وليلة. هي رشيتها، حطيت لها دواء، كيف هيك صار مش عارف. نقعدها بالعكس. عبي عبي يا زلمة، شو هاد؟ أيوة
one. رح نبلش بالسقف الثاني. فادي لساته تعبان وعم بحاول اقنعه انه نأجل هذا الشغل ليوم تاني، بس اكيد عارفين مش قادر يقعد. فقلنا رح نشتغل على هذا السقف شوي شوي، خطوات صغيرة وبسيطة، والخطوات معروفة شو هي رح تكون. الأساس إنه نبني شبكة خشبية، هاي الشبكة الخشبية اللي رح تساعدنا نقدر نركب الألواح المعدنية على هذا السقف العالي، لأنه إحنا بحاجة لإشي بيشبه السلم يكون على هذا السقف. بنلاقي، ليش ما نلاقي؟ ستات فايندر معك ولا بدك تعتمد الطبطبة؟ لا بطلت اطبطب. والله هي ممكن عملت لك وجع ظهر. لا طبعا. وجع اصابع بس. المهم انك عم بتلاقي الستادز، مش عم بتلاقيهم. لازم البس لك تي شيرت. found my stud. على فكرة في عندك شيرت. I found the stud. اوكي. بس ما بتخلع. طبطبة بتأكد انه الستاد فايندر شغال صح او لا. Those are soft maple trees. Okay. You see the And you see the leaf on them yeah, coming out. yeah. You go by your leaves. So this is maple, and then this one is oak, right? Is this one oak or That's a sourwood. what? Sourwood. Sour. Sourwood. This is sourwood. That's sourwood. That's sourwood. Okay. And then this too, probably. Or Yeah, that's how y'all live in. That's dead. okay, then that one is poplar too. The That one is poplar behind right it. there. Yeah. So mainly what I have here is poplar, white oak, red oak, maple, Yeah. and pines. And I ain't 100% sure that this right here ain't one of them willow oaks I was telling you about. This is willow oak. It looks like is willow tree. Willow. I oak. thought it's red oak. Yeah. Well, they're same thing. They're same species. Okay, The leaves are just different. okay, so A lot of red people- oak can be willow. They call a willow oak or swamp oak. Okay, If you hear anybody say something about swamp oak, willow oak, same thing. They Okay. just different names. got it. What Yeah, else you do all have? these are white oaks right here. Yeah, these are white oaks. Yeah, I knew it's oak, but I was not sure what's the difference between red, white, and black oak. I thought those are black oak. Yeah, they're red oak. Right. See, when you cut into them, it would be red, and Okay. even in your white oak, a lot of it, it'll be pink looking. هذا الزلمة جدا محترم لطيف ستيف
بوصل لنا دائما بضاعة، بيشتغل مع الشركة اللي بنطلب منها البضائع. فبندردش، جاب سيرة شغله السابق، طلع بيشتغل كان بشركة لوجينج أو محلات اللي بقصوا فيها المل، سومل. فبحكي له بتعرف عن أنواع الشجر؟ قال لي أكيد. سألته عشان أعرف شو أنواع الشجر الموجودة عندنا بالأرض. يعني في 4 أو 5 أنواع أساسية هم أكتر إشي متوفرين، كنت حاب أعرفهم. طلعوا أوك، كنت بعرف إنه أوك، بس في منه نوعين أو 3، في وايت أوك وفي ريد أوك وفي بلاك أوك و بوبلر وميبل. هدول أنواع الأكتر إشي منتشر هون. عم بحكي لي هدول ما تستصغر هدول الشجر اللي بيكون عرقه صغير كتير بين طالع بين الشجر الكبير، ممكن يكون عمر الشجرة 50 أو 60 سنة، لأنه ما عم بوصله شمس، بضل حجمه صغير، بس بتكون كتير كبيرة الشجرة أصلا عمرا. حكي لي إذا بتقصها وبتعد الحلقات ببين معك. وحكالي عن شجرة تشيس فريسي اسمها، شجرة موجود منها هون. بحكي لي هاي الشروش تبعونها بينعمل منها شاي. بحكي لي إذا بتجرب الشاي تبعها بتصير كتير تحبه، بتصير دائما بدك تشرب منه. في منها كم من وحدة هون، بس الأشياء الأساسية هم الباين. الباين في عنا نوعين، في يالو باين وفي الباين المحلي. اليالو باين هذا اللي بيعملوا منه الخشب تبع البناء أكتر إشي، وبيستعملوه كمان للعفش والديكورات وهيك. يعني فشل لي غلي، تعلمت كم من شغلة عشان الواحد يعرف شو الأشياء الموجودة وكيف يقدر يدير باله عليها. معالج طبيعي. ليه؟ بدك اياه يجي تجيبه. والله اونلاين عم بدعمني قاعد. بارح هو اللي بعت لي التمارين هدول اللي استعملهم. بعثت له، حكيت له شو الوضع، بيحكي لي انا اصلا شفت الوجع تبعك بالفيديو قبل ما انت تبعت لي، يعني عارف شو الاشي اللي عمل لي مشكلة. بس ممتازين التمارين، يعني احسن من امبارح شوي، عارف يتحرك. طيب منيح هيك عم نطمنوا قاعدين. سلمت يدا حمزاوي.
مرات بس أشغلها ما بتشتغل، بتعمل صوت كليك بس، بكبس الكبسة بتعمل كليك بس ما بتشتغل، ما بحرك الماتور. فوديتها عند واحد الأسبوع الماضي فحص البطارية، قال لي البطارية نازلة، شبكها على الكمبيوتر وحكى لي البطارية نازلة، فالبطارية بدها تبديل. بدلت البطارية، رجعت عملت نفس الاشي، سوت نفس المشكلة. مرات بكبس عليها يعني مرات تشتغل بسلاسة، أول ما أكبس تشتغل، مرات تشتغلش. هلا رجعت فحصت البطارية وهي مطفية عم تقرأ 12.6 أتوقع، وهي شغالة عم تقرأ 14.5. مش عارف إذا الالترنيتر اللي بيشحن البطارية هو الضعيف. بتخيل لازم تكون 16 فولت لما تكون شغالة، تكون عم بعطيها 16 مش 14.5 أعتقد، بدي أتأكد. That's what you say. Where's the bullet? ولك بنزل لك هلا. انت اليوم عامل كاموفلاج مع الخشب. أنا بحب أعمل كاموفلاج حسب شو بدي مع إيش بشتغل، عارفة؟ سيفتي فيش نقاش. بنشوف حسب وين بدنا نربطه، فيش محل نربطه. لا بنلاقي له مكان. بنشوف لو طخ علي أنا بفرديه. How? أنا بفرديه. I have the gun. You do not have the gun. خد. Thank you. كيف أمورك أوضاعك الصحية؟ شوي صغير اليوم هيك، ممتاز. فبنضلنا على الخفيف، نحملش إشي ثقيل، وبنعمل حسب التمرينات اللي أعطانا إياها المعالج. وبتربط سيفتي؟ وبنربط سيفتي لما ما نطلع. حكالي المعالج أربط. لا هلا بخليه يحكي لك. أنا It's maximum 777 miles per hour. يعني وين طالع؟ إذا بنركب كمان وحدة خشب الثانية، بصير الواحد يقدر يحط رجل هون والثاني يقدر يمسك. اوكي. بس كيف بدنا نركب الثانية؟ هلا هون السؤال. يلا ساعديني. وارفعها دغري دغري دغري. تمام. اطلعي لبرا يعني. طلع السلم الثاني. لا لا. والله جوا. يلا يلا. في الكترونيات برا. في الكترونيات؟ لا فيش الكترونيات. يلا بريك.
يلا المزيد من الخشب. كيف بدنا نرمي الحبل هلا من هذيك الجهة لهاي الجهة. لازم يكون هاي هون صح توصل على الارض صح؟ السابع اللي بتربطها فيك لازم تكون على مستوى السقف ولا تحت على الارض؟ على الأرض. فيك ترفع شوي. دقيقة. يا سلام. ماشي. رعاة البقر. كاوبوي قدمك. يلا. وقت تحتي تمشي أكمل وحدة مع بعض. امسك انت من وجهك اوكي عشان انا مش مسؤولة. توصلني هي بس ويخلص. اوكي اخر أيوة قومي نكمل وحدة مع بعض. كمان لفة. لا I'm gonna make She will make it one day. Abba, when my mama had her vacuum, I did the 12 and then that. Abba, القاعدة فوق هاي you know what we have to do? شو أعطيني خشبة يلا. هلا والله. بكره بدي افطر هون. رجعت طيب يلا كم ده حرقت 65 كالوري هلا. بس حركة ضرب المسامير هاي هي اللي مؤذية. النيلر قصدك للبراغي؟ بس الواحد يكون مطمن وهيك يعمل هي اللي بقى بحس فيها. هاي هي الحركة اللي بحس فيها.
احكي لي قيودي لو سمحت.